هاي أصدقائي من جديد مع تامر. يستخدم الفلاتر لأنه يعاني من ألم في الضرسة ولا يحب أن يراه المعجبون بهذه الحالة، لذلك يستخدم الفلتر أثناء حديثه معهم. وقد قال إنه سيقوم ببث مباشر بعد أن يشاهد الحلقة. شاهدوا الفيديو. لأنه شوي وجهي نافخ والنفخة تروح وترجع تروح وترجع، ما بغمض عيونه لحاله هذا. هيك المفروض أغمض. okay، ممكن أطلع مع ناس بتحلل، ممكن أطلع مع ناس تسألني، حابب شوي أحكي وممكن ما أحكي في الآخر، بتعرفوني. بس أكيد ما بحكي بأسماء ولا مرة، بترك ذكائكم يشتغل أكثر وما بهاجم حد، لأنه الأمور بتخيل واضحة للناس اللي بدها تشوف بحيادية. الناس اللي ماشية ومغمضة عيونها بس ما بتحب حد معين، حتشوف كل التصرفات الثانية خاطئة والتصرفات اللي بتحبه صح. فأنا راح أترك الشيء للناس الحيادية. أنا في البيت جاء بالي سوشي كثير، صار لي كذا يوم ما أكلت لأنه كنت شوي موجوع من أسناني. هلأ بقدر أكل بس على طرف واحد على الأقل. ويلا هلأ بس أنزل حأفتح لكم live خفيف، حأحضر الحلقة بعدين وأنا آكل، وبعدها بعد الحلقة بطلع لكم live تيك توك. يا حبايب القلب، أنا بحاجة ل USDT. مين بتعامل بالعملات الرقمية وعنده متوفر USDT؟ أنا بحاجة حاليا، لأنه ما عندي sources و connections كفاية في المغرب بما يخص العملات الرقمية، وما بدي أتعامل مع أي جهة هون ما بعرفها 100%. فاللي بيعرفني وعنده USDT يتواصل معي هون، راح أشوف الرسالة وأرد عليه. I need to buy USDT، حاجة ضروري. فاللي عنده USDT يكلمني. يلا في انتظاركم. واللي ما عنده USDT عنده عملات رقمية تانية وبعرف يعمل convert يحولها ل USDT كمان بيسهل علي. ف قولوا لي، او ممكن نعمل convert مع بعض، بس اللي عنده وبقدر to sell يكلمني هون. طب انا مش فاهم، يعني هذا بيعمل على كمان بيعمل على اصابع الرجلين فلتر؟ كيف هيك؟ لحظة، وهي المية. okay حبيت والله، الفلاتر عجيبة غريبة. بس ليش مبينة رجلي مثل الكنبة؟ لا نفس اللون هذه هنا، خلاص. طيب خلينا نشوف الوجه مرة ثانية، بس مو باين أنا أصلا. إيش هالفلتر الخزعبلائي؟ شوف الساعة، هاي الساعة بينها. وليه بغمض لعيني هيك؟ شوف فلتر ثاني. شكرا من القلب لكل من وضع إعجاب للفيديو. نلتقي في فيديو جديد.